نتفاهم مع التوانسة وندخل البحر. تتفاهم مع التوانسة وتدخل البحر، OK. ندير 13 مليون kilomètre carré، تعود عندنا بحيرة في الصحراء. بحيرة في الصحراء؟ واش نديرو بالبحيره هذه في الصحراء؟ ياك عندنا البحر الفوق. المياه الجوفيه اللي نستعملوها نعاودوا نحليو المياه ونعاودوا نبعثوها، تستفاد ليبيا ونستفادوا هنا وتستفاد مصر. نحب نوكل المالي ونعيشوا النيجر. ما فهمتش انا، الشعب تاعو يموت بالجوع ويحوس يوكل كاع l'Afrique. Il faut pas تكذب. نعم، شياتين. شياتين؟ What is شياتين؟ Bon، شياتين هما اللي يرفدوا الكابال بوتفليقه. شكرا سيد الرئيس. كي نخرجوا للخارج نقولوا شوف عندهم les autoroutes وحنا ما نعرفوش شنو هو les autoroutes. اليوم الحمد لله حنا رانا نزوخوا ب les autoroutes تاعنا. والحمد لله يا ربي رانا نسوخ ب l'autoroute. Merci بوتفليقه، ميرسي. اليوم تدخل لي يعني في les grandes surfaces، والله العظيم غير تدخل لك روحك في الامريكان، يعني في فرنسا ولا في الامريكان. اه، انا je pense que داروا ولات خير من فرنسا والامريكان. احنا سننتخب بوتفليقه، حي ننتخبوه، ميت ننتخبوه. وشنو؟ يفوتي على بوتفليقه حي ولا ميت؟ كي ولات هكذا ثاني نروح نفوتي على بوضياف الله يرحمه وخلاص. تحيا سيد الرئيس، تحيا سيد الرئيس، نفوتو عليك حي ولا ميت، حي ولا ميت تبقى الرئيس تاعنا، ميت ونفوتو عليك. خلوني نموت tranquille، ما تفوتيوش عليا، ما تفوتيوش، انا سالوني، مانيش حاب نولي رئيس، خلوني نموت tranquille، خلوني نموت tranquille. طيب. انت طوز، شفت المستوى تاع السياسيين في الجزائر وين وصل؟ إن الرئيس المجاهد عبد العزيز بوتفليقة ليس مريضا، مرضه مرض حب الجزائر، مرضه مرض حب الشعب الجزائري. بوتفليقه مريض على جالي، بوتفليقه يحبني، نحبك بوتفليقه. كاين عفسه واحدة اخرى ما فهمتهاش، يقول لك واحد باش يولي رئيس لازم يكون متزوج، mais بوتفليقه كاين بزاف يقولوا عليه ماشي متزوج، ما فهمتش كيفاش رئيس وماشي متزوج. يا من بالجزائر، متزوج مع الجزائر، متزوج مع الجزائر. لكن ما فهمناش هذه، ما نقدروش نفهموا هذا الراجل. اه OK، خلاص فهمت، متزوج بالجزائر. وش هي تاني ديرونجيوني بزاف هما هذوك اللي يهضروا بالدين. الناس غدروا غلطات وتراجعوا على الغلطات نتاعهم، كما يقول الله سبحانه وتعالى، يقول لك سامح اخاك اذا غلط، منه الاصابة تبطل بالغلط. استغفر الله يا ربي، سامح اخاك اذا غلط منه الاصابة بالغلط، هذا شعر تاع الحريري. يا راح تقرا وروح تهدر. إنما الله هو الذي يعطي الملك لمن يشاء OK. وينزعه ممن يشاء. OK. آية كريمة، نعم. OK، آية كريمة. الله عز وجل أعطى الملك لعبد العزيز بن بوتفليقة 15 سنة، لكن عاد الشعب ما أعطاهش، أعطاه له ربي. هل نكون ضد إرادة الله؟ استغفر الله يا ربي، الله سبحانه وتعالى الملك بوتفليقه. الجزائر دولة ديمقراطية ماشي مملكة. يا لا غاب ديروا lavage de cerveau للشعب. لازم تفهموا بلي الرئيس هو الخدام تاع الشعب، يخدم الشعب، يخدم مصالح الشعب. حتى الاولاد صغار وفاقوا لكم. شكون اللي ينتخب الرئيس؟ شكون اللي يخيره؟ سلال سلال. بوتفليقه مجاهد، اعطى شبابه وشيبته، ها هو يعطيها الجزائر، ومن ينكر هذا لقد انكر امرا من الدين. انا كي نشوف واحد كيما هذا شيت نقول normal، parce que حاجة باينة يدير في هذا الشيء على جال تشيكو، على جال الدراهم، mais كي نشوف واحد كيما هذا يشيت احنا مع الهدى الرابعة، اللي ضدها كاع ما يسواش. ما نفهمش علاش، parce que ما راح يدي والو، ni تشيبا ni دراهم. Moi, j'ai envie de soutenir cet homme-là qui m'a quand même permis, quand je rentre chez moi avec un étranger, s'il a envie de, je sais pas moi, d'un petit whisky ou autre chose, je trouve. اوه، حتى الشعب عنده ولا يشيت. صافي، الانجازات تاع فخامته، تبدا تقدر تشرب الويسكي في الجزائر normal. وشيات اللي ديرونجيوني اكثر هما هذوك الفنانين والممثلين والمغنيين. Vive بوتفليقه وتحيا بوتفليقه وتحيا بوتفليقه، حتى même راهو ميت نفوت عليه، وراني معاك يا بوتفليقه حتى نهار نموت انا، ماشي نقا تموت. شيء اسمح لي، كنت حاسبك شيء، mais دوكا وليت لا شيء. Bon، انتم تدخلوا عقل سليم ويسير الدولة بعقلو، mais حنا كنا صغار تعلمنا بلي الجسم سليم في العقل سليم، وهو جسمه ماشي سليم، alors عقلو ماشي سليم. والعفسه اللي قاصتني وجعتني في اعماق قلبي هي هذه. Presque كاع الفنانين والممثلين والمغنيين تاع الجزائر داروا اغنية باش يضربوا شي تاع بوتفليقه. اما الفنانين والدولة تفهموا على راس الشعب، ما بقات لناش العيشة هنا، لازم نهربوا. حتى دنيا شيح ما عندهاش l'âge تاع ال vote وغنات معاهم. خلوني نفرح. عيب عليكم تبيعوا الفن تاعكم. انا الحمد لله يا ربي، انا فنان نزيه و jamais نبيع الفن تاعي، jamais. واش نقول؟ تحيا بوتفليقه. وشحال راه هنايا؟ 200 مليون. لا لا، والله غير بوتفليقه ناس ملاح وخدم ودار للبلاد، والله غير دار، ما ينكرش الخير. Bon، في la fin تاع هاد la vidéo واش تحبوني نقول لكم؟ كامل هذوك الناس والمترشحين والفنانين اللي شفناهم في هاد la vidéo، هذوك ما يمثلوناش وماشي عيننا على الشعب الجزائري. واذا انتم تفوتوا في الانتخابات تاع 17 افريل، بارطاجيو هاد la vidéo، واذا ما تفوتوش بارطاجيو la vidéo تاني، بالك يشوفها عمو بوتفليقه ويعطيني شكاره تاع دراهم. Peace. يا لطيف، اصحاب الشدة، اصحاب الشدة، الشدة، يا لطيف، اصحاب الشدة. الترشحات الرئاسية واش من وقت تطلبوها ال dossier نتاعهم؟ لما اللي يقول حوليها.